يا صباح النور، يا صباح الأمل والسعادة. كيفكم حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا بخير. اليوم حبايب قلبي رجعت لكم بفيديو جديد. طبعا اليوم بديت لكم بغلاية القهوة. طبعا يومنا ما بيحلى إلا بكاسة القهوة. حبايب قلبي، طبعا بدي اياكم تشتركوا معي في القناة وتحطوا لي لايك. طبعا انا من غزة، وهلقيت طبعا نازحين احنا مثل ما انتم شايفين. عم صور لكم غلاية القهوة، وهي طبعا هنا الكاسات. حبيبة قلبي، طبعا انا وقمت خلصت اللي ورايا، ضبضبت وروقت وخلصنا كل اشي. طبعا بس ما صورتش معاكم. المرة الجاية ان شاء الله راح اصور معاكم روتينات، وراح نعمل اكلات كتير كتير حلوة. وهلقيت حبايب قلبي بدي اخدكم جولة بسيطة لبرا، افرجيكم المنظر، الريحان وكده. طبعا حبايب قلبي، هلقيت الزريعة هاي احنا زرعناها. بص كيف منظر الريحان، ما شاء الله ما احلى. طبعا هنا عملنا زينة كتير كتير حلوة حوالين الريحان وكده. وبص حبايب قلبي، هلقيت رح نجيب نشرب القهوة في القعدة الجميلة هاي. طبعا هنا حاطين 3 كراسي، وهنا طاولة متواضعة. وهلقيت طبعا رح اخدكم هاي القعدة برا كده، وهلقيت رح اخدكم على نشوف القهوة وشو صار فيها. طبعا هلقيت انا لمعت الغاز الصبح، نظفته ورتبته، وكان طبعا في بواقي اكل وكده ولمعتهم. هلقيت حبايب قلبي بدنا نحرك القهوة. طبعا انت حبيبة قلبي قومي ابدي اعملي لكي فنجان قهوة ورتبي وخلصي كل اشي في ايديكي، وقومي بكفي بقى كسل، وقومي اطلعي وتفسحي. ودايما الانسان يقدر يشوفوا احنا بنعيش كتير كتير اوقات صعبة ما بيعلم بيها الا رب العالمين، بس رغم هاي الظروف الصعبة عم بنعيش في الوضع هاد وعم نتأقلم بأبسط اشي. حتى الواحد كاسة القهوة بتفرحه، بتعطيه طاقة وحيوية ونشاط. وانت طبعا قومي شوفي اللي وراكي وشوفي ايش عاوز ينعمل واعمليه، لانه مهما اجلنا الشغل اللي علينا رح نرجع ونعمله، يعني رح يستناك يستناك بمعنى اصح. عم معاذ. طبعا حبايب قلبي اللي ما صلاش على النبي صلي معانا على النبي. وطبعا حبايب قلبي بدي احكي لكم شغله كتير مهمه في خلال يومكم. حاولوا انتوا عم تشتغلوا وفي ايديكم شغلات، دايما اذكروا رب العالمين واستغفروا 100 مره في اليوم. وخلال شغلك وانت عم تشتغلي برضو صلي على النبي 100 مره، بحيث ربنا بيسهل لكم كل اموركم. واي حدا بيكون عنده مشاكل مع صلاة النبي إن شاء الله والاستغفار الدائم، الله رح يسهل كل أموركم. وتذكروا إنه دايما الله ورب العالمين معانا. طبعا حبايب قلبي هلقيت القهوة صارت جاهزة معانا للتقديم. حبايب قلبي بتمنى من كل قلبي تشجعوني وتشتركوا معايا في القناة وتدعموني، وإن شاء الله قناتي تكبر بوجودكم معايا. وأترككم برعاية الله مع ألف سلامة.